الى ضرغام، ضرغام تمرير للكرة لكن القطع هذه المرة من رضوان. مرة اخرى لضرغام، التحضير هذه المرة الى علي قاسم، علي وثاني ثاني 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 للعراق عن طريق علي قاسم. النورس الزورائي الصغير يسجل الهدف الثاني للعراق، هدف ثاني للعراق. ولكن يعني شوف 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 الكرة، استقبال باليسار وباليمين على يمين الحارس.